السلام عليكم شباب، شكو ماكو؟ ان شاء الله طيبين. طبعا اليوم عندنا حلقة استثنائية مهمة بشأن القناة، وهي تفاعل القناة. يعني اني دا الاحظ 4 اشهر من بدء فترة، يعني على اي تفاعل، كل تفاعل بالقناة ما يعني 10 اعتقد، بس في اثنين مشاهد، فيديو واحد بالقناة، يعني ماكو تفاعل، ما ادري شنو بالقناة. لذلك قررت ان نسوي في giveaway جديد بالقناة، شغلة جديدة، ونسوي مثلا كل اسبوعين، 3 اسابيع، اسبوع، اي وقت انا اشوف اكو تفاعل جميل جدا بالقناة نسوي giveaway، وراح اوزع بيه حسابات روسية. اللي ما يعرف الحساب الروسي، قلنا شنو الحساب الروسي؟ انا اقول لك شنو الحساب الروسي. الحساب الروسي اذا انت دائما مثلا تريد فيس ما حد ما يخترقك او يهكرك او اي شيء، فعليك بالحساب الروسي. وانا شخصيا عندي يعني ثلاث صفحات، انا كلهم حسابات روسية، وهدية من عندي لأكثر شخص تفاعل بالقناة خلال هاي الفترة اللي حددت لكم اياها، اسبوعين وثلاثة واسبوع او اي وقت، هدية مني الي حساب امريكي. يعني بدل ما يروح يريد متجر امريكي هولا ما هولا ويغير ال ID او في السوالف، قبل يروح على الحساب الامريكي، يطلع على Play، Google Play امريكي، وحتى يقدر يعني يشتري بيه موقع امازون ما امازون. هاي هدية ذني من عندي، حسابين هدية، روسي وامريكي، يعني من اقوى حسابات بالعالم. طبعا يعني راح تكون ال giveaway كل 3 اسابيع، راح يكون ثلاث مشتركين من القناة راح يكون لهم ذني الحسابات. فشباب شباب شباب، يعني انا يعني اتوسل بيكم بال description، اتوسل بيكم بالقناة بعد، يعني خلي هذا الفيديو الوحيد، يعني حتى هذا الفيديو نادر باليوتيوب، خلي هذا الفيديو الوحيد وانتم تفاعلوا من قاعدكم وانتم عرفوا. فقط انا اذكركم مرة واحدة وبعد ما راح اقول لكم، يعني قابل الفيديوهات الي مو الي، الكم. وحتى يعني الله شاهد، انا ما مسوي حساب ال Google AdSense ولا اريد اسوي. انا حلفت اني صار عندي 20,000 مشترك يلا اسوي لي ارباح بالقناة. هسه لي يعني انشر بلاش، هاي قربة الى الله. ويعني اتمنى ان تساعدوني شوية، وانا قلت لكم على ال giveaway، اعطيناكم معلومات، وراح اسوي بقناتنا سريعة. مثلا ضفت حبشكول 10 مشاهدات، 10 مشاهدات فقط. Play Google امريكي 12 مشاهدة قبل يوم، يعني اعتقد الشغلة زينة اعتقد. هذا هو الفيديو الوحيد اللي عجبني، مع العلم يعني اني الروابط ما يشتغلن، واعتذر شديد اللعبة لان كانت استوني سويت القناة وكش ما افتهم، بس ان شاء الله انجو اسوي لكم شرح لاخ جديد. بس يعني بالنسبة يعني اذا هو يعني اصلا فيديو ما يشتغل 53 مشاهدة، يعني شي جميل. هذا صار له شهر واحد 27 مشاهدة، يعني باليوم مرة، اقل من مرة. هذا اول فيديو سويته بالقناة، ثاني فيديو سويته بالقناة جاب 23 مشاهدة فقط. الحلقة الثانية من فقرة حبشكول اللي راح اتوقف عنها شوي كم يوم او وقت، يعني عندي اشغال كثيرة. هم جاب 10 مشاهدات، ما ادري بس جبت هاي الفقرة ما ادري. شكرتكم بال60 مشترك ودعيت لكم بصلاتي وكل شي. منا يعني الفيديوهات كل روابطهم يشتغلون ما عدا هذا، وهم جاب 10 مشاهدات. راح اتفاخر تجدون ان شاء الله، وانا يعني ما راح استسلم، راح اظل انشر حتى لو ما كان احد يجي لي بال. بس انا متأكد انكم راح تسمعوني وتساعدوني وتفهموني، لان هذا يعني فيديو استثنائي وطلب مساعدة منكم، وانا معطيكم هدايا فوقها، يعني راح اعطيكم giveaway حساب روسي وامريكي كل اسبوعين، عندي اسبوعين مو اكثر من 3 اسابيع، بس هنشوف التفاعل. اذا اكو تفاعل على راسي اسوي لكم مو. حسابين، اسوي لكم اربع خمس حسابات روسية وامريكية، تدللون. وكان هذا كل ويانا بالحلقة، اتمنى ان تعجبكم، تنال رضاكم، يعني لا تنسون وصلتكم علي، والسلام عليكم.